يا جماعة ما ينفعش كده دخلوه. طلبت عصير ما طلعش عصير شايف عصافير وزي جبتها. أقيم مساء أمس السبت حفل زفاف فرح ابنة الفنان مصطفى كامل، وذلك بأحد الفنادق الكبرى في القاهرة، وبحضور عدد كبير من نجوم الفن والغناء والإعلاميين الذين حرصوا على التواجد وتهنئة مصطفى كامل. وشهد الحفل بكاء الفنان مصطفى كامل فرحا بزواج ابنته ودخولها عش الزوجية، ولم يتمالك دموعه ليقوم باحتضانها وسط تصفيق المتواجدين. وحرص عدد كبير من نجوم الفن على احياء حفل الزفاف، منهم الفنان مصطفى قمر الذي قام بغناء عدد من اغانيه الرومانسية، الى جانب الفنان مدحت صالح الذي قام بغناء اغنيته الشهيرة قلب واحد وسط رقصة رومانسية من العروسين. وحضر الحفل عدد من نجوم الفن وهم الفنانة بشرى، الفنانة نادية مصطفى، الفنانة حلمي عبد الباقي، الفنان صبري فواز، الفنان احمد عصام، الى جانب عدد من الاهل والأصدقاء المقربين من العروسين. واحتفل مصطفى كامل بعقد قران ابنته فرح يوم الخميس 2 مايو بمسجد الشرطة بمدينة السادس من أكتوبر.